السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السادة الأساتذة والأستاذات، تحية طيبة للجميع ومرحبا بكم وبكنا مرة أخرى في حصص من حصص تعليم برو اللي كتقدمها المنصة في إطار التوجيه وفي إطار المواكبة ديال جميع الطلبة والطالبات. إذا من أجل تقاسم المعرفة، وبما أننا في مرحلة ديال إعداد البحوث ديال التخرج الإجازة أو الماستر، وكذلك البحوث التدخلية بالنسبة للناس اللي كاينين في CERIMEF، فهذه طريقة باش أنك taper داكشي اللي عندك في الأوراق مباشرة في ال Word، وكتستغل الوقت عوض أنك تعطيه لشي واحد يعني تخلصو إلى غير ذلك. إذا الطريقة هي أنك تمشي لل Word وكتفتحو، كتمشي مباشرة لل accueil، كتلقى dictée، غت cliquer على dictée directement غادي يبقى يسجل الهضرة ديالي وكيكتبها مباشرة في ال Word. Alors donc غادي نحاول أنني نمسح هذاك الشيء اللي تكتب، وغادي نقرا شي حاجة اللي هي يعني صحيحة باش نشوفوا الكلمات واش يكتبوهم بشكل صحيح. La végétation présente rarement son plein développement en raison d'une part de l'érosion marine et éolienne, d'autre part de la grande mobilité du substrat et de la pression humaine. Alors كيف ما كتشوفوا كيكتب الكلمات، واكيد غادي يكونوا بعض الكلمات اللي مثلا انت ما ذكرتهمش يعني بالشكل اللي هو صحيح، فاكيد غيكتبهم خاطئين. donc غتضطر انك دير من وراه التصحيح، وهكا غادي تسهل عليك العمليه.